السلام عليكم. والمحي، الله يسلمك، شلونك ابو عبد الله؟ اخبارك؟ والله الحمد لله بخير. ابو عبودي، محتاجه 500 الف، تقدر تحول لي اياها هسه؟ هسه؟ اي هسه. احول لك اياها على الماستر وانت معي من فلس بالمية. والنعم. لا لا، ما اريد اختي انا. والنعم. الغراض ما راح اعطيك اياهن. والنعم. ما والنعم. خابر خابر غير واحد. والنعم، توصل لي اياها؟ ها؟ على الماستر؟ على الماستر، ايه. على الماستر يحولها. اخوي، انا اريد من زوجك، ما اريد من اخوك، انا اريد من زوجك. اخويا، ابدا من زوجي، بعد شو تريد؟ شلونك ابو عبد الله؟ حياك بالله بيك. شلون عافيتك؟ ان شاء الله بخير. خير ونعم وسلام. تجاوبنا بصراحه. نعم. اختك من خابرتك قالت لك انا محتاجه 500. ايه. انت كنت متاكد راح تعطيها؟ شلون؟ انت يعني متاكد راح تعطيها ال 500؟ والله اريد 500 مليون مو 500 الف. اه، يقول له 500 مليون اعطيها. اي والنعم. ايش راح توجه رسالة لاختك؟ جاء تاج راسي، شو؟ الله يسلمك، الله يسلمك. بدول عمرك. الله. بالاونه الاخيرة قام الاخ يعوف اخته وما يسال عليها، حتى ذا زوجته يتركها. احنا نريد نوصل رسالة بين الاخ موجود ويا كل من اخته. يعمل باصله، كل من يعمل باصله. اخوي العزيز، حياك الله. ربي يسلمك، شكرا لك، شكرا لك. الله يسلمك. صراحة شكرا على هذا ابو عبد الله. الله يسلمك. أحسك الله يسلمك. لا شلون، ما انا موافقة من عندهم. كلهم اخوتي، هسه لو مخابر اي واحد نفس الموقف، بس هذا موجود متواجد يعني بالبيت يقدر. صارت بالاونه الاخيرة قام الاخ يعوف اخته ما يسال عليها. اي نعم، مع الاسف. من يتبعون على هالمواقف اكيد تقهرون. طبعا، لا شلون. ربي يسلمك. الاخت شلون تكبر وتصغر وهذا تبقى محتاجه الاخ والاب. أكيد، لازم يسأل عليها. والاخوة والاخوات. والربع دينار من الاخ تحسي. حلوة.